السلام عليكم ورحمة الله. أول حاجة نبداو بها هي نانستاليو لو بروجي لافيل ديالنا في لاماشين ديالنا، وباش نانستاليوه تنشوفو هاد لابيت أولا هاد لا كوموند كومبوزر كرييت بروجيكت لارافيل سلاش لارافيل، و تنعطيو السمية ديال لو دوسي ديالنا، مثلا حنا نسميوه كرات. ندركو في اونطخي، هكا هنا نلاحظو بلي لو بروجي ديالنا غيبدا يتيليشارجا. اول حاجه قبل ما تلونسيو هاد لا كوموند، خاص كومبوزر يكون ضروري مانستالي في لا ماشين ديالكم، وراني ديجا شرحت في لاشين ديالي كومون انستالي كومبوزر. نتوما غتلقاو لو لين في لا ديسكريبسيون باش تانستالي كومبوزر، باش انكم تستطيعوا ان تخدم لكم لا راكيت كوريكتومون. بيد ما يتانستال لارافيل عندي، باش نشوفو الدوكيومونطاسيون ديال لارافيل، دوكيومونطاسيون اوفيسيال، زعما دوكيومونطاسيون اللي ننصحكم انكم تقراوها ديطايي مزيان. باغ اكزومبل شوفوا هاد لا كوموند مثلا اللي كتبت انايا راه ديجا كاينه هنايا في لو سيت، هو laravel.com دوكيومونطاسيون. فوالا هيا فيا كومبوزر لا كوموند باش تشوفوها اول خطره. كاين صراحه بزاف دوكيومونطاسيون كيما قلت لكم، ننصحكم انكم تقراوها. شوفوا البروجي ديال النهار عليه مسالي. فوالا ها هو سالا دابا تري بيان. من بعد ما تيليشارجيناه نحاولو نفتحو لو بروجي في النافيغاتور ديالي. انا خدام بمون برو، تيعطيني هاد البوسيبيليتي باش نلعب بلي هوست كات ديجا واخدو. نبدل غير لو شومان. نتوما غتخدمو عادي نورمالمون سوا في ماك او بيان ويندوز لوكال هوست سلاش داك سمية لو بروجي، وديما حاولو تبوانتيو على لو دوسي بوبليك، حيت هو لو بوان دونطخي ديال ان بروجي لارافيل. يعني بلا بيه راه درتي كراد سلاش ما درتيش بوبليك ما غاديش يخدم، اوتوماتيكمون ديرو سلاش بوبليك باش تدخل لانتكست باش يبان لو سيت ديالكم. سيف. شوفوا هنا علامة تيليشارجمون ça va démarrer très bien. نرجع للنافيغاتور 4 très bien. لا خرجت لكم هاد لافيشاج بحال هكا، تتبعني بلي راه انستاليتو لارافيل كوريكتومون. دابا نحاول نهز البروجي لارافيل عندي في لي دي او ديالي. في الحاله ديالي انا كنخدم بي اش بي ستون، نتوما يمكن لكم تخدموا باي فاش ترتاحوا نتوما. كاين اتوم سابلان تكست، انا تنخدم في بي اش بي ستون. بروجيكت utiliser voilà très bien project finish. نتسناو على ما امبورتي البروجي ديالنا. فوالا مزيان كي كتشوفوا هو لو بروجي تامبورت عندنا مزيان. اول حاجه تشوفوا هنايا لا ستركتور ديال ان بروجي لارافيل. اول حاجه كتلقاو لو دوسي اي بي بي، هذا دوسي اللي مهم بزاف، كتلقاوه في قلب منو اوتوماتيكمون لو دوسي اتش تي تي بي، تا هو دوسي اللي خصكم تعقلوا عليه ديما. فيه تلقاو لي كونترولر ديالنا، برا في لاغاسين ديال الابي بي كنلقاو لي مودلز، يعني الموديل اللي غادي تكري مستقبلا تلقاوهم هنايا. و اتش تي تي بي كونترولرز كتلقى لي كونترولر ديالك اللي غتخدم بهم. انا عموما نوريكم انا غير لي دوسي اللي مهمين، سينو راه ممكن ترجعوا لي سيت اوفيسيال وتلقاو داكشي ديطايي مزيان. داتابيز، لو دوسي داتابيز هو مهم، تلقى فيه لي فيشي ميغراسيون ديالكم، حنا دابا نرجعوا لهم نشرحوهم مزيان. لو دوسي بوبليك اللي قلت لكم هو لو بوان دونطخي ديال بروجي لارافيل. هنا ممكن تحطوا لي فيشي اس اس ديالكم، في فيشي جي اس اي تو سا. ريسورس هو دوسي مهم، تلقاو فيه 3 دوسي اللي مهم بزاف هو لي فيوز. هنا تلقاو اي حاجه، باغ اكزومبل
هاد الانترفاس هادي، هاد لاباج هادي اللي شفتو هنايا هي هاد لاباج ويلكم. فوالا هنا كتلقاو لو كود ديالها، انا غير لو كود HTML. تري بيان. باش تشوفو ممكن هنا نبدلو، نديرو لارافيل فازا تودو، هنا ناكتواليزيو غتلقاو بلي لو تكست غيتبدل. فوالا. كاين لو روت حتى هذا دوسي مهم جدا جدا جدا. غادي نحاول نرجعو من قبل، حنا نخدمو بزاف في الدوسي ويب. هاد لو فيشي روت هو اللي تيتحكم لنا في اليو ار ال ديالنا. باغ اكزومبل فاش غنكون اليو ار ال سيتادير السميه ديال لو سيت سلاش ما كاين والو، يروتورنيا هاد الفيو هادي هي اللي عندنا حنا هنايا. مثلا هنا عندي سلاش ما كتبدا حاجه موراها اونطري تيروتورنيا الفيو اللي وريتكم قبيله لاباج اللي سميتها ويلكم. هاد الروتاج راه شي حاجه مهمه بزاف. تيبقى لنا ستوريج تيست فيندور، هادو دي فيشي ديال لارافيل، يعني ما عندكم ديروا بهم. هنا واحد الفيشي اللي مهم بزاف واخر واحد نشوفوه هو الفيشي بوان في. هنا كاع لي كونفيغوراسيون اللي كدير سوا ليميل، اهم حاجه هي لا باز دوني. يعني مثلا باش ايطابليغ اون كونيكسيون ما بين لو بروجي ديالك اي لا باز دوني، كتدخل لي كونفيغوراسيون ديالك هنايا مثلا كيف ما غندخلو حنا ديالنا. فوالا عموما في هاد الفيديو حنا شفنا كومون انستالي لارافيل و لا ستركتور ديالو. تشوفوا في الفيديو الجاي باش نكملوا لابليكاسيون ديالنا. السلام عليكم.